ليتيديونات 56 دقيقة رجعنا لكم على موجات اكسبريس اف ام. توا معنا سيف الدين الرحماني فيس بريزيدون دو لا كونفيدراسيون تونيزيان دي جونيورز انتربريز جيت. مرحبا بك سيف. عايشك، نشكركم برشا على الاستضافة وفرحان برشا اللي أنا معاكم. اون بليس ايميسيون تلمتنا لي ستوديون وكل شيء، دونك نجم نوصلوا صوتنا أحسن راديو بروفيسيونيل في تونس. مرحبا بك سيف. عسلامة سيف. عسلامة بابا. أول حاجة نحب نقول لك لي أنا فرحان اللي نهار آخر معايا واحد آخر من اللي ياشوسي ولد لي ياشوسي. حتى أنا فرحان. باهي سيف، كنت تحكي لنا شوية على روحك وكيفاه جيت تعمل، وين وصلت وكيف وصلت لها. باهي أنا أول حاجة نقرأ اكسبرتيز كونتابل في HEC، و توا جو سوي لو فيس بريزيدون دو لا كونفيدراسيون تونيزيان دي جونيور انتربريز اللي هي جيت جونيور انتربرايز تونيزيا. شنو هي لو برانسيب بالضبط؟ بدا عام 1967 في ليسيك في فرنسا، وبعد بدا يكبر هكا بشوي في فرنسا. واول كونفيدراسيون هي CNGE لا كونفيدراسيون ناسيونال دي جونيور انتربريز في فرنسا اللي تعاملت عام 1969. عام 2005 تعاملت اول جونيور انتربريز في تونس اللي هي في HEC ماركتينغ ميديتيراني تونيزي. ومن بعد وفي نفس العام هذاك تعاملوا با بليزيور جونيور انتربريز في تونس، اسافوار لانسي لينيت لساي. ومن بعد بدا الموفمون يتفرع بالكدا في تونس. لا كونفيدراسيون وقتاش تعاملت عام 2012. اول بريزيدون اللي هو مهدي بن ميلود اللي معناتها من اول لي بريزيدون مش معناتها مش اول واحد عمل كونفيدراسيون، مي هو بارمي لي بريزيدون اللي الاولانيين اللي بديت الخدمه معاه في تونس. نعرفوا اكثر بالموفمون نتاعنا معناتها في لي زيكول كو سوا دو كوميرس دي زيكول دانجينيور والا في دوتر ايكول. الخدمه نتاعنا بالضبط هي شنية؟ اون في دي بريستاسيون دو سيرفيس بور نو كليون معناتها دي انتربريز والا دي بارتيكولير اللي بها هي اون ايسي دابليكي لي كونيسونس تيوريك اللي نحنا قاعدين نتعلموا فيهم في لي زيكول نتاعنا. بارمي الحكايات المهمه في الموفمون نتاعنا اللي توا قاعدين نشوفوا، كان معناتها نسالكم الناس الكل شنية المشكله نتاع ليتيديون مع المارشي دو ترافاي في تونس؟ شنية تراو المشاكل باغ اكزومبل؟ انا بيرسونيلمون اللي قريتنا كلها بازي تيوريك، معناها كل شيء تيوريك، و مونك لاسبي بروفيسيونيل اللي تنجم تمسوا في الصيف كان في ستاج وانت وزهرك يطلع لك ستاج باهي ستاج خايب. Et encore, justement, في les stages, pratiquement, تقعد تعمل paperwork ولا تعمل في archivage ولا ما تعملش في حكاية concrètement ياسر تصلح. في الفاك نقعدوا نقراو حاجات ياسر تيوريك، وكما قلت انت لا في اسوسياتيف ولي جونيور انتربريز ينجموا برسمي يعاونونا نطبقوا الحاجه هذه. دونك كيما قلت لك ايناس معناها فماش ابليكاسيون في لا في بروفيسيونيل. كيما قال لك ادم هات لي بيا عزيز من لي استيوس تاع ايناس ما عادش نجم ننسى اسمها. دونك ما فماش ابليكاسيون في لا في بروفيسيونيل اون باراليل مع القرايه نتاعنا في لي فاكولتي. دونك يظل جيت عندكم حل صغير للحكايه هذه ولا؟ هذيك هو من اكثر المشاكل اللي لقيناها في تونس، اللي لو موفمون نتاعنا في تونس قاعد يعاون في بليزيور ايتيديون باش يكون اديكوا للمارشي دو ترافاي. دونك يبدا يلابليك معناتها لي كونيسونس تيوريك نتاعو في معناتها في خدمته ومعناتها مع جونيور انتربريز، وكيكا يبدا حاضر اكثر معناتها للفي بروفيسيونيل. باغ اكزومبل كان واحد يقرا في ايكول دو كوميرس ومثال يقرا ماركتينغ، كل ماركتينغ دومين كبير برشا معناها. باغ اكزومبل بارمي الحكايات اللي في المارشي دو ترافاي اللي ينجم يلقاهم يخدم فيهم، باغ اكزومبل لي زيتود دو مارشي، ينجم يخدم كوميونيتي مانجمنت، ينجم يخدم دي بلان دو كومونيكاسيون. هذا باغ اكزومبل في لي زيكول دو كوميرس. باغ اكزومبل في الانفورماتيك كي واحد يقول لك راني نقرا جيني انفورماتيك في ايكول دانجينيور باغ اكزومبل، يقرا برشا حاجات، مي ريالمون اسكو هو كيفاش قاعد يلابليك الحكايات هذوكم اترافير لي بريستاسيون دو سيرفيس اللي ينجم يعملهم بليزيور كليون معناها. دونك الحاجه الباهيه اللي نحن نحبوا شنية معناتها الحاجه نحبوا نردوها في ليتيديون اللي معناتها ستري امبورطون انه يبدا عنده اكسبيريونس بروفيسيونيل. وكي نجي نشوفوا في تونس اللي نحن باغ اكزومبل ماكسيموم واحد كان يعمل شهرين في الصيف ستاج، معناها شهرين في الصيف ستاج في انتربريز، يلقى روحه في 5 سنين يعمل اقل حتى من عام معناها اكسبيريونس. دونك نحن لقينا الحل في لي جونيور انتربريز ان نحن
نعطيو الاكسبيريونس بروفيسيونيل هذيك لي زيتيديون معناها ينجم في انتروتيان نهار اخر يحكي على الاكسبيريونس بروفيسيونيل نتاعو اللي عملها في جونيور. تري بيان تري وني نجم زاد راكنتي سايف اللي قال لي اكسبرتيز كونتابل وكونتابيليتي ولد لي ميم تي تبارك الله تو اوبير تو سكي ماركتينغ وكل جيماجين مش من القرايه تعلمته. لا كله تعلمته من ام تي وتعلمته من لي زيتود دو مارشي اللي خدمناهم معناتها. فوالا انا هوني نحب نقول حاجه للي زونتربرونور ولي انفستيسور اي واحد معناها عنده حاجته بحاجه راهو كان يمشي يكونتاكتي جيت لا كونفيديراسيون ينجموا يعطيوه معناها كان يمشي يوبيري في حاجه فيها انفورماتيك ميكانيك اي حاجه باش يلقى دي جون صحيح اما تري بيان فورمي نيفو نتاع خدمه تري بروفيسيونيل وديرنييرمون زاد خاطي معناها ما نساوش لو كوتي نتاع الماركتينغ وكل يخدموه برشا زاد دي جونيور اون جونيور اللي ريتها خرجت من لو il y a pas longtemps اللي هي نتاع سيونس جوريديك في 10 ديسمبر هي تخدم حاجات في تو سكي ما نعرفش زيد فسر لنا شويه خاطر سي تري انتريسون معناتها بارمي معناتها هي نحن في لي جونيور انتربريز عندنا 3 نيفو عندنا جونيور كرياسيون جونيور انيشيتيف وجونيور انتربريز معناتها اون اسي دو فورمي الجونيور انتربريز من الاول افيك دي بروسيسوس انا هي تحسن في البريستاسيون دو سيرفيس نتاعها الميتريز لا بريستاسيون هذه كل شيء. parmi الحكايات اللي نحن معناتها اللي عملناهم السنه اللي نحن نو افون كريي معناتها اون جونيور انتربريز في معناتها الفاك سيونس جوريديك وكل شيء قاعدين توا نخدموا على كيفاش احسن parmi لي بروجي انترن اللي قاعدين يخدموا عليهم اللي هما يحاولوا انه احسن ستاتيو وشنو هي معناتها البيست براكتيسز اللي نجموا نعطيهم لي زونتربرونور بور كريي لور انتربريز معناتها ماك تعرف بابخاس ياسر كبيره في تونس وكل شيء دونك قاعدين نحاولوا نعطيو ان بروغرام هكا يخدموا عليه لي زونتربرونور معناها. فهمتك سي تري انتريسون. كان تحكينا على عندكم قلت لي ايفينمون تري بيانتو بي parmi لي زوتر اسبي اللي نحن نخدموا عليهم هو لو ديفلوبمون بيرسونيل نتاع ليتيديون واللي في الحاجه هذه نحن عندنا دو سيمينار ناسيونال ناسيونال سامحني دونك اول واحد يصير في نوفمبر جوبز والثاني يصير في الربيع توا في العطله هذه نسميوها جيتس. شنو اون بروبوز معناتها في السيمينار هذايا هو ان نعطيو دي فورماسيون اون سوفت سكيلز بور لي ستوديون باش يحسنوا الديفلوبمون بيرسونيل نتاعهم دي زاتوليي نتاع ديزاين ثينكينغ وحاجات كيما هكاك معناها. ميرسي سيف. دقيقة بركة سامحني عزيز أنا هنا نحب نقول لأي انتربرونور ولا أي عبد حاجته بحاجة طول يحاول يكونتاكتي الكونفيديراسيون تمشي تبعثوا لاي جونيور انتربريز باش تخدم له حاجه عندهم دي زوفر باهين برشا بارابور للشركات اخرين او ميم طون نحب نقول اي اتيديون في فاك يمشي يشوف يلقى شي جونيور انتربريز يحاول ينتجريها سينون كما فماش يحاول يعمل واحد. ديجا نحن موجودين في 37 جونيور انتربريز في 37 ايكول كو سوا دانجينيور ولا ايكول دو كوميرس وجوست نحب نقول لكم حاجه مرحبا بكم ان شاء الله ابارتيغ دو ديمانش 18 19 20 السيمينار نتاعنا في المرادي سوسه. مرحبا بالناس. عايشك. ميرسي سيف ميرسي العباد اللي يسمعوا فينا الكل.